الله يزيدهن عليك وممنون منك. وهاي 5 ورقات. وكفو منك حجي. دلل دلل. اخ راسي. هي هي حج علي نايم ورجليك بالشمس، تطل هاي الناس الفقرة وما تدري وين تودي الفلوس. خلينا نروح الحج علي وحاكيه. عمو الحاج ابنك تخربط بالشارع وطاح. ابني بويا. لك زعرور بابا وين ابني؟ هذا عمو بابا. لك ها بابا ايش بيك حبيبي؟ بابا ايش بيك؟ بابا المرض كتلني كتل، بابا جيب لي علاج. بابا ايش بيده عليك؟ بابا لو عندي فلوس انا اظل ابغى عليك هيجي. امري لله الهي. قوم حبيبي قوم قوم. السلام عليكم. اهلا ابو ذياب. حج علي شلونك حبيبي؟ شلونك شو حبيبي؟ اخبارك؟ شلون امورك؟ صحة استريح؟ دايم. اهلا وسهلا. الله يعزك. الله بالخير. الله بالخير والعافية. حج علي هاي الناس التطيب.